الطوبة ونسوي هيك مثل القوس، وشوية شوية ننزل حتى تتحرك عضلات البطن. يلا يا بنات، يلا يلا اتيهم حبيبي، يلا. استاذ، هالحركة صعبة شوية، خاف نوقع وينكسر شي بينا. إيه يا حياتي، إذا ما تتحركين شلون نخلص من هذا الوزن الزايد يا صح حلوة؟ كلام مدرب نارين، بدل ما تلغين وتشغلين لسانك شغلي عضلاتك، يلا. اوي تمام، اصلا بعد شهرين راح اصير مثل العارضة وجسمي ينحت. آي آي، قومي قومي، يلا قومي. آي آي، عوفي ظهري انكسر، انا قلت لك هالحركة مو زينة. اوف. اوي، ايش قد تضوجين انتي؟ يلا مو مشكلة، راح نسوي حركة اسهل، يلا حتى نشغل عضلات الفخذ. تمام، باعوا علي كل زين، هي الحركة كل سهلة. شوفوا هيك تقمزون على الطاوة. طقيت الطوبة. اوه، انت من لحق ليش طوبات نارين؟ هاي ايش كم طوبة طقيتي؟ اوف، شو اسوي اذا الطوبة مو زينة؟ باعي مو زينة، شو اسوي؟ طقيت. الطوبة ما عليها، انت وزنك هواي وخلاص. وانتي هم ضعيفة، شنو الفرق ها؟ أنا حتى لو ما أضعف أحلى منك بهواية يا شخاطة. إيه. تمام تمام بنات، لا تتعاركون حبايبي، ماكو داعي. يلا مو مشكلة، حتى لو انطقت الطوبة باكر نكمل الدرس. بالمناسبة أقدر آخذ فلوس هذا الشهر؟ ماكو داعي تستعجل، أكيد راح ندفع، ما راح ننهزم من مكان عيني. نارين، اشتريت الغراض. سناء، هذا منو؟ شنده ببيتنا؟ شنو هاي عيني؟ شوي يصير محترم دوب. قال دوب. علي كمال هذا مدرب الرياضة، وثاني شي لا تضيع وقتي، انطيني 500,000 اريد ادفع فلوس المدرب. شنو؟ 500,000؟ لك نارين ايش بيك انتي؟ اني ما لحق فلوس البيت تروحين تجيبين مدرب؟ اوي اني ما علي، انا اريد فلوسي هسه، من يدفع؟ ولك غبي انت أوي. هسه هنا ها؟ علي كمال، متوحش. علي كمال. موتك اليوم. أخير. اوقف، ايش تسوي انت؟ قاسي. نارين خلاص بعد منا ورايح ماكو لا رياضة ولا شيء، إذا تريدين تضعفين اطلعي تمشي برا. انت شلون تطرد المدرب مالتي من البيت ها؟ انا اموتك، فهمت؟ نارين شو تسوين؟ شو تسوين؟ أوكي. بدي اروح لك. فلوسي وراتبي أوكي، ما راح تكفي، تموتين شو اسوي؟ الرجال. ها؟ عوفيه. ادفع فلوس الكورس ولقي شغل اضافي، ادفع فلوس الكورس، افتهمت؟ ها؟ اخ اني فكست. اخ. مرحبا يا جماعة، شلونكم؟ اوه علي كمال، احنا كلش زينين، شنو هالمناظر كلش حلوين، طالع مثل الممثلين، تخبل. ايه الله منطيني هالنعمة، اشبه القيصر وحلو طبعا يلوق لي. البنات اذا ما يعرفون انت متزوج راح يركضون وراك. ايه محمود، خو ما بس وراك يركضن، اوفن خلي يركضن ورايا هم. شو بالله، خلي اشوف هاي المناظر تلوق لي. لا. اوقف اوقف حميد اخويا، راح تكسرها. اوه ولك ابني ايش صار بعينك؟ ايش صار علي كمال؟ كنت تلعب boxing ويا مايك تايسون؟ منو ضربك بهالقوة هاي؟ علي كمال، هاي ايش صار لك ابني؟ ام نوري لا تسأل، كنت ماشي بالطريق وهجموا علي يا جماعة وغدروني. ايش قد مو زين، ايش قد مو زين. ايش كم واحد كانوا؟ والله اخوي عارف انت قول 10 وخلي عمو نعمان يقول 20 هيك تقريبا. ايه وش سويت علي كمال؟ بس لا انهزمت. شنو؟ ايش قلت؟ انهزمت؟ منو؟ اني؟ لك شنو انهزم؟ جبت منك مكناسة مال شارع وهيك فتت بينهم، كتل كتل، ما خليت واحد منهم يطلع، سحلتهم سحل. انت؟ ايه اني عمو. والله ما اعرف شو اقول. ايه ضربتهم كلهم، كلهم دخلتهم مستشفى، والله اسعافات المنطقة وقفوا سرعة حتى يشيلون الجماعة اللي ضربتهم. يا معود كان قلت لنا كان نجي احنا هم. احنا هم كنا نعطيهم درس هالسرسرية. إيه. ماكو داعي، انا قلت لكم فتت بين 20 واحد وضربتهم بالمكناسة وانتم تقولون نجي نساعدك، ماكو داعي، ورم صغير حتى بين النساوين تصير عادي يعني. لك غبي، باع شو جو هنا، ترى عندي عيون اشوف بيهن، تريدني اصدق هالكذبة؟ باع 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 باع. عمو نعمان كذبتي ايش؟ دا احكي صدق. ولي لك كذاب، سناء خابرتها النارين، طلعت هي قاتلتك. شنو؟ نارين ضربتك؟ ويلي عمو نعمان. هاللحظة اني انتهيت بيها، اني الكاريزما مالتي دا تنهار هسه، انتهيت. ولك انت شلون رجال؟ ولك انت شلون تاكل ضرب من مرتك؟ اقسم بالله انت تشوه سمعة الزلم. ليش تضحكون؟ ليش تتقشمرون علي؟ اني اعاني من عنف عائلي وانتم بدال ما تساعدوني تضحكون علي. اوف يا الله. ضاج هذا، خلي اشوفه اني واجي. بس احنا كنا نشاقه وياه. ضلعي لا تضوج من عندنا، احنا كنا نشاقه وياك اخوي. لا اخويا حميد، اني ما اعصب عليكم، اني اعصب على نفسي. ما عرفت قيمة الدراسة، ما درست، وهسه اشتغل شايشي هنا، اطلع كم فلس وما اقدر اعيش عائلتي، وش ما اسوي لها ما ترضى وتقتلني. لك يا معود، اللي سمعك عباله احنا هنا مكملين كلية، ابني ما حد بينا درس، بس محمود يدرس ما شاء الله. ونارين هم تدرس، بس هاي ما تدرس كلية، تدرس طريقة ضرب علي كمال. كل يوم تقول لي لقي شغل اضافي. اخويا حميد فدوة اروح لك، خليني نلقى لنا شغل اضافي، ما عندك احد تعرفه؟ اني كان عندي صديق مرة كان يدور على عامل، خل اشوف اسأله اذا لقى او لا. والله اخويا حميد بهالمكتب، يعني مكتب الامان، اكثر واحد احبه هو انت. حياتي انت. تعال تعال. لك اخويا اوقف اوقف، لك لا تلزق. الله يا الله. كلش فرحت. اخذ راحتك يلا.